اهلا غزالاتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم على القناه. الا كانت هذه اول مره ما تنسيش الاشتراك وكذلك تفعيل الجرس باش توصلي دائما بالجديد. سينو البنات اللي كيدعموني توجور لايك قبل ما تكملوا لا فيديو ان شاء الله. اليوم نهار جديد، غادي نخرج انا وامير نتقداو كلكو كورس، يعني ماشي دي غران كورس. دوكو غادي نمشي غير لالدي حيت هو اللي قريب، ما غاديش نمشي ليدل، مع انني كنت باغي نمشي نشوف لي بروموسيون دو لا سيمين اللي فيه شي بليه ما كتحيد منه. وان شاء الله غادي نحاول نبارطاجي معكم لا جورني ديالي، الا وجدت شي حاجه ولا هادي. الا ما درت والو راه غنكمل حتى لا جورني ديال غدا كما العاده. قبل هذا الشيء بغيت نجاوب بعض الاخوات اللي كيتصلوا بيا اون بريفي سور انستغرام، كيقولوا لي هضري لينا على لي بارفان اللي نقدروا ناخذوا هنا في المغرب والثمن ديالهم يكون في المتناول. سي فري كو لي زيتيديونط البنات اللي عاد كيقلبوا على خدمه او اللي كيكونوا باقيين كيقراو هكا ولا ما خدامينش كاع، كيبغيو دي بارفان هكا يكونوا تكون الكاليتي ديالهم زوينه، ما عندهمش لي مويان باش ياخذوا ان بارفان دو مارك. فانا دائما ملي كيسولوني بنات كنقول لهم خذوا ديال ايف روشي، سورتو هذا كوم اون ايفيدونس، هذا سي لو بروميير بارفان اللي شريت من بروميير سالير وعندي معاه ذكريات زوينه، والصراحه الريحه ديالو غزاله لحد الساعه. صدقوني ملي كنشمو عند شي واحد كنكون نسيت وكنشمو كنعرفو كنمشي نقلب عليه خصني نديرو. انا درتو اليوم البنات وبغيت نوريه للبنات اللي كيقلبوا على شي بارفان هكا الثمن ديالو مناسب، فسيروا عند ايف روشي. جو بونس كيكون كيدير 400 درهم وبارفوا كيكون اون بروموسيون موان 50%، فراه زوين بزاف، هو اللي نقدر ننصحكم به. كاع لي بارفان ديال ايف روشي زوينين وحتى ديال افون حتى هما زوينين. فوالا دونك غادي نخرج ونكمل معكم ان شاء الله لا جورني. Ouverture des portes. Ouverture des portes. Il déconne ces derniers temps. الباب ديال لاسانسور البنات ما عرفت مالو هاد الايامات معنا. Sens descente. Oui, on sait qu'on va La descendre. voiture des portes. N'importe quoi. كيقلدني البنات. سلام البنات. Comment je dis? Tu veux faire l'introduction à ma place? Là. Eh ben merci. La poubelle شي حاجة ضرورية. Ah, ils sont là les poubelles, tu vas où? Ah, ils les ont sortis. Vas-y. Mon avis, ils ont des idées des gens, mais ils vont pas être. Ouais. En ce moment, c'est le Il fait bon, hein, même s'il fait un peu chaud. Même s'il fait un peu chaud. Il fait bon. J'ai bien fait de mettre une robe. Putain, il y a des voitures là. Ouais. داروا واحد الكاميرا هنا حدانا في الشارع، حيت هاد العامين بداو كيحرقوا بزاف في الطوموبيلات، كيتحرقوا دوك البراش الجنون كيحرقوا الطوموبيلات وما كيعرفوش شكون اللي مورا هادشي، فداروا كاميرا هنايا خدامه 24/24 وكيحرقوا لي بوبيل، كيحرقوا زعما الكارتي هنايا. سي با ان كارتي فريمون لي شو بحال الكارتي الاخر اللي كنت فيه، ولكن هاد العامين الاخرى حرقوا دي فواتور، حرقوا دي بوبيل. كل ليله كل صباح كنفيقوا على شي حاجه محروقه. المهم مزيان اللي داروا الكاميرا، هادشي تكالما هاد الايامات. تي فاتيغي؟ جاو الصراحه زوينه البنات. ما عرفتش واش نمشي للاكسيون ولا لا. الا بغا مسيو امير. كما قلت لكم البنات فينالمون جينا ليدل سورتو على حساب الخضره. الا بغيت ناخذ شي حاجه من الخضره عندي كتكون فيه الخضره ما طرياش نهائيا، وباخوا ما كتكونش كاع. فالدي اللي عندنا حنا هنايا ديما هكا. الي جو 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 جو. هنايا دايرين دي بوم بيكولور اكس اكس ال 2.99€، الساشي فيه 3 كيلو. هادو زوينين كناخدهم شي مرات. بوافرون ميكس 1.29€، هادو لي سولد اللي كاينين في لي ليغوم اليوم. بوم دو تير اكس اكس ال 2.99€، فيها 3 كيلو.
لونيون جون. نحاول نلقى شي وحده اللي مزيانه، كنت قلت لكم مؤخرا وليت كنلقاها لاويه. 99 سنتيم. داكوغ. لي برون روج اكس اكس ال فيهم كيلو انورو 99 دايرينهم اون بروموسيون. هنا غادي نبانو لكم لي زاريفاج ديال هاد لا سيمين، لي برومو في لا نوريتور، سورتو هادوك لي فورما اكس اكس ال. بحال هنا دو ارون 2 €99. وهنا كاين هادي بالطون ب 4,99 €. هادي فيها 900 غرام على 1 كيلو. الغي بسمتي 6,99 €. هادو سباكيسي تا هما دوبل اكس ال. زيت الزيتون 7,49 €. وكاين هاد الزيت ديال الفريتور 6,99 €. كتشريوه مره وحده وتهناو. هنا النوا د كاجو 2,99 € تا هو اكس اكس ال. كذلك 6,58 € نوا د كاجو هذا. كما نتوما كتشوفوا معايا هاد لاباط بور دو كاكاويت 2,29 €. لي طابليت ديال سكيب دايرين 5,13 €. ميلونج ديال النوا ب 1,99 € فيه 150 غرام. هنا كاينه الغي كارونين، الحبه ديالو موين 3,19 € فيه 2 كيلو. نوا كاراميليزي 1,09 سنتيم. ميل دو كريت 450 غرام داير 3,99 €. هنا كاين هادو النيطويون ديال اللافلانج ديال ماكينه الصابونه البنات داير 1,99 €. وهذا ديال لا ماشين ديال المواعن ب 1,99 €. تا هو فيهم جوج. هادو زوينين هادو. مرات كناخذهم منها، مرات كناخذ ديال اكسيون. كاين هاد البروسيت بريسيسيون 15,29 €. وهاد اورال بي دونتيفريس ديال الوليدات الصغار فيهم هكا لا غين دي نيج. ودايرين معاه لا بروسادون ديال لا غين دي نيج اللي دايره 16,45 €. هادو لي ريشيرش. وهادو دي بروسيت بور انفون صغيورين ميكي ماوس. كاينه لا موتزاريلا هادي اللي تكون دايرينها ب اكس اكس ال 99 سنتيم. وكاينه هادي اللي في الساشي حتى هي 99 سنتيم. بالنسبه للناس اللي كيشريو اللحم ديال اليد الحلال دايرين دي كوردون بلو ديال لا داند حتى هو اكس اكس ال. مكاينش الثمن، المهم حتى نقول لكم الثمن. دايرين هاد لي جونبون 1,79 € حتى هما الطاي الكبيره. مي هذا خصني نقلب على الثمن ديالو. وكاينه الكاشيره الكبيره حتى هي دايره 1,19 €. الزبده فروي دور دايرينها غير ب 1,53 € في عاود 2,19 €. ها هي. اللبن ب 94 سنتيم، ما غاليش صراحه. زيت العود هاد القرعه كبيره حتى هي 8,99 €، فيها 2 يطرو. جابوا هاد لي اوس اللي الصراحه كينفعوا 3,99 € اللي كيداروا فوق لا ماشين الافي البنات. نحاول نلقى لكم الموديل. لا هادي ديال الحديده غلط 3,99 €. وديال لا ماشين الافي فين هي ديال لا ماشين الافي؟ نو كاين غير ديال الحديده وفي لا ديسكريبسيون مكتوبه فوق ماشين الافي. عجب. هادو هما ديال لي ماشين الافي البنات 3,99 €. انا عندي بحالها في الغوز كيتصبنوا في لا ماشين وكل شيء مقطنين. كديروا هكا باش تحافظوا على لا ماشين ديالكم من الفوق بحال هكا. هاد لا مارك ميغاديسو. هادي هي اللي عندي البنات حتى هما جايبينهم لي اوس اللي كيداروا فوق لا ماشين. عندي هادي بالذات حتى هي 3,99 €. وكاينه في الزرق وكاينه في هاد الشيبي ولا هاد الخضر. هذا هو لومبالاج ديالهم، يجيو بحال هكا فوق لا ماشين.
البنات اللي كيسولوني ديما على الجفاف، كاين هذا من عند فيليدا، هذه ماركه زوينه، داير 29 اورو 89. سينون حتى في الدي كيجيب واحد ب 20 اورو، ولكن هذا نورمالمون راه ماركه معروفه على ديال الدي. هذا راه حاطينه دابا البنات كما كتشوفوا، راه كاينه منه بزاف. هذاك الشيء ديال التخفيض دايرين هذا ديال البوفغ، دايرينه ب 6 اورو 28 فعاود 8 اورو 99. كاينه هذا وكاينه هذا اللون حتى هو ردوه ب 6 اورو 29. وهاد السوشوار داروه غير ب 9 اورو او ليو دو 13 اورو. حتى هادو ردوهم غير ب 6 اورو 29 عوض 9 اورو. فيها واحد جوج، فيها 5 ديال لي باني. دايرين هاد لي كارطابل 13 اورو 99 غيمدينيش. هادي كاين فيهم شكيلات، وكاين هاد الشكل هذا الالوان هكا الوليدات في الزرق. والزوين اللي هنايا دايرين هاد لي بواط هادو ب 1 اورو، معرفت شحال فيهم، كاين في الاحمر وكاين في الزرق. المهم هاد البلاصه هادي كل ليدل وشنو كيحطوا فيه، ماشي بالضروره يكونوا عندكم البنات. هنايا بغيت نوريكم غير الغيون ديال المكياج ديال ليدل. هما هاد لي كلوس هادو ب 1 اورو 19 حتى العكوره. عندهم هاد الماسكارا هذا اللي داير 1 اورو 99. لا 1 اورو 99. لي فار ديالهم لي كريون الكحل. صراحه خصني نجرب الكحل ديالهم. داير 1 اورو 49. لا 1 اورو 99. كاين في الالوان. صافي سالينا لي كورس ديالنا اليوم. غادي ندخل للدار ان شاء الله باش نبارطاجي معكم المشتريات ديال اليوم. كيعجبني نجي نتقدى في الصباح، كيكون لو شوا في الخضره وحتى الدنيا كتكون خاويه، ما تيكونش ديرونجمون. Allez, on va charger tout ça. دابا جينا نتغداو. هذه شحال ولا متهيه الساندويتش ديال الطون سورتو البيشور. غادي نتغداو هنا، غناخذوا غير دي ساندويتش و اون بواسون ان ديسير، ومن بعد غادي ندخلوا ان شاء الله للدار. طيب لا فواتور الكتريك لا لا فواتور الكتريك. اليوم الماكله ديال الزربه البنات دي ساندويتش. هذه شحال ما خديناهم، خصوصا انا كنت مشى هي الساندويتش هي الطون اولا الصومون. المهم خديت الطون، خديت اون ديسير طارطوليت ديال لي فروي، وامير خدا اون فيغ فوكا شيري، ولقينا عندهم بومس. متاكده انا كيجيبوها من الاكسيون هادي. جو سور كي لاشيت شي اكسيون باسكو لي با شير، صافي بليزير. بون غادي نتغداو كما قلت لكم. فاش غادي ندخل للدار غندير معكم ان شاء الله الغوتور دي كورس، ولا وجدت شي شيوه هكا في الكوزينه اولا. المهم ورجعت معكم غزالاتي. كما شفتوا درنا دي بوتيت كورس في ليدل باش نقول لكم خلصت 30 اورو في لي كورس ديال ليدل. تغدينا برا كما وريتكم اليوم، كان دو فيت في دي ساندويتش، ولكن داك الساندويتش عندهم زوين. ودرت ان بتي تور في انترمارشي، غادي نبارطاجي معكم دابا داكشي كاع اللي شريت كما العاده. اول حاجه عندي هنايا هو هذا الكوردون بلو اللي دايرينو فورما كبيره، داير 3 اورو و99. ما كنتش لقيت الثمن ديالو في ملي صورت لكم لا فيديو، مي ملي صورت في لاكيس 3 اورو و99 باش داز. فيه 10 ديال هاد لي كوردون بلو. سا سير بور دي باني ملي كتكونوا ياكزانين طيبوا شي حاجه غير كتقليوهم وكتحطوا معاهم اون سالاد ولا دو ري ولا اي حاجه تقدروا ترافقوها معاه. خديت هنا الياغورت، خديت هادو او فروي جون، كل مره شنو كناخذوا اون سالاد. خديت هنا لونيون هادوك سبرين، حاولت ننزلهم، هادو دايرين 99 سنتيم. هنايا خديت البيرسي، وهنا لامونط غير باش نديباني، راه خصني نصبر مع النسمي. المارشي باقا ما مشيتليش، باقا شاداني العكزه. خديت هادو بجوج 1 اورو 93 سنتيم الوحده، مابقيتش عاقله. المهم 1 اورو، في حدود 1 اورو. خديت الخبز بريكوي، هذا كنديرو في الثلاجه كما قلت لكم دائما. ملي تيكونش عندي الخبز غير تنجبدو وتنديرو في الفران.
وهنايا خديت واحد الطون. جو فيلم مسيو. خديت هنا الطون اللي كناخذ دائما ديال التورنوسول من عند ليدل، كيجي لي سالاد زوين في لي كيش، هو اللي كناخذ ديما. خديت يترو ديال الزيت اون ساشون كو الزيت ما شريتوش من قبل رمضان البنات. الا كنتو عاقلين كنت شريت داك البيدو الكبير، وكانوا اصلا عندي شي 2 ولا 3 بحال هادو في الدار، زعما راه قبل رمضان بشي موا يمكن. يلاه تقاضى ليا دابا. دونك خديت 1 لتر. كذلك خديت هاد البرودوي ديال الماعن، خديت غير هاد الصغير هذا بالالوي فيرا. خديت هاد لو جو هذا ملتي فيتاميني لايت مكتوبه فيه، هذا خديت منه جوج. الماء ضروري، خدينا 3 القراعي بحال هادو، حيت ديجا البنات غنديروا لي كورس في الديبي ديال لو موا، غنديروا لي غران كورس. دونك خديت غير 3 ديال القراعي بحال هكا. خديت هاد لي مونطال الفرomاج، هذا زوين عند ليدل. شويه ديال ماتيشا. خديت الحليب غير يطرو، حيت باقي عندي غير باش نكمل السيمانه. فينالمون هاد العصير خديت 4، وخديت 3 ديال الماء. خديت هاد لي بواط هادو اللي عجبوني دو كونسيرفاسيون ديال البلاستيك، ما خديتهمش ليا. كما كتعرفوا انا البلاستيك تقريبا حيدتهم الدار كامله، يعني من الكوزينه كامله جو دير. خليت غير شي حوايج اللي قلالين، وحتى هما غادي نبدلهم من نلقى البديل ديالهم. فخديت هادو، خديتهم لماما، دايرين 1 اورو البنات، كاينه في الاحمر وكاينه بالزرق، يعني صافو الكو هكا دير فيهم شي حاجه تحطوها في الثلاجه، تكونسيرفيو فيه هكا لي فخوي زوينين الصراحه. الشكل ديالهم هما كبارينش بزاف، دايرين بحال هكا. وهاد لا مارك راه كتكون غاليه على 1 اورو البنات. نحاول نوريكم كيفاش دايره. ان فرomاج رابي اون ساشون كو باقي عندي في الثلاجه. وكما قلت لكم دخلت الانترمارشي غير نشوف هكا لي ريدكسيون لي بروموسيون ديال لا سيمين. لقيت هذا الغي جيلي اللي نورمالمون هو كيدير 2 اورو 64، كديروه مع لي كريب بحال هكا. هذا ديال البور سالي، وكاينه ديال النوازيت كانت البلاصه ديالو عامره، وهذا كانوا غير شي 2. المهم خديت هذا، نورمالمون كيدير 2 اورو 64، فموان 90 سنتيم، يعني 1 اورو وكلك. صراحه صافو الكو، لانه كيتباع غالي. انا مره كنشري داك الصغيور ملي ما تلقاش هكا، كيجي مع لي كريب، كيجي زوين. بغيتو تاخذوا لوليداتكم راه كاينه دابا في مونوبري اون بروموسيون. وكذلك هاد لاباطا تارتيني ديال مارس، نورمالمون كاينه ديال مارس، ديال بونتي، ديال كيت كات، كاينين بزاف ديال الاشكال. فهذه كدير 2 اورو 45، 2 اورو 45 ناقص 84 سنتيم، يعني كتقام ب 1 اورو يكلك. صافو فريمون لو كو 1 اورو كدا و 60. هذه ديال مارس، حتى هي بغيتو تاخذوها لوليداتكم، زوينين بزاف هاد لي باطا تارتيني. ولكن ما يصلحوش الناس اللي كيديروا الريجيم وباغيين يحافظوا على الحميه ديالهم، غير مره هكا تاخذوهم مع شي حاجه حلوه، مع لي كريب اولا في ان تي بو دو بان. اخر حاجه خديت من انترمارشي، خديت التحميره والبيرسي. هاد لاغام ديالهم ديال انترمارشي سميتها سيغالو، كتعجبني وما غالياش، دايره 54 سنتيم. دونك 54 التحميره و 54 البيرسي. تفكرت بانهم مابقاوش عندي وخديتهم من تما. وصافي هذا ما كان البنات بالنسبه لي كورس ديالي ديال النهار ديال اليوم. كنتمنى تستافدوا منهم شي حاجه، ولا بغيتوا الثمن ديال شي حاجه خليوها ليا في التعاليق، ان شاء الله نجاوبكم. سينو باش ما تيجي الفيديو طويل، غادي نخلي لكم فيديو صورته البارح. كنت درت السفنج، وانا عارفه بزاف البنات ما كيصدقش ليهم. غادي نبارطاجي معكم الطريقه، كنتمنى انكم تجربوه. وكذلك ما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم كما العاده، والبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. شكرا لكم بزاف، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. نخليكم مع الوصفه ديال السفنج اللي كيجي يا سلام. وهنايا البنات شفت لا فيديو غادي تفوت 30 دقيقه، فبزاف عليكم. الوصفه ديال السفنج اكيد البنات تكونوا هانيين. غادي نحطها لكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله. فكيجي غزال وكيجي مفشفش، ما تحتاجوش تشريوه من الزنقه، خصوصا حنا الناس الغربه كتعرفوا حنا محرومين من هاد الشهيوات هادو. فغادي نبارطاجي معكم لا غوسيت في الفيديو القادم ان شاء الله. كنشكركم على المتابعه، على الثقه اللي كديروا فيا. كنشكر الاخوات اللي كومونداو لا بيرش بوكس ديال الموا سبتمبر، راه فيها ميزه زوينه البنات. سيروا شوفوا المنشور اللي حطيت في الانستغرام واللي حطيت في المنتدى ديال القناه. والى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلام عليكم.